عيناك غابتا نخيل ساعة السحر، أو شرفتان راح ينأى عنهما القمر. عيناك حين تبسمان تورق الكروم، وترقص الأضواء كالأقمار في نار. يرجه المجداف وهنا ساعة السحر، كأنما تنبض في غوريهما النجوم، وتغرقان في ضباب من أسى شغيف. كالبحر سرح اليدين فوقه المساء. دفء الشتاء فيه وارتعاشة الخريف، والموت والميلاد والظلام والضياء. فتستفيق ملء روحي رعشة البكاء، ونشوة وحشية تعانق السماء، كنشوة الطفل إذا خاف من القمر. إذا لتكن بداية جديدة للتواصل بهذه اللغة والانفتاح عليها. منذ ذلك اليوم والاحتفال يتم على الصعيد العالمي في الدول العربية، لكن في الدول الأوروبية فرنسا أمريكا في حضور علماء مبهرين مهتمين بالحضارة العربية. واليوم كثير في نفس الناس خدمة للناشئة وخدمة للتلاميذ بحول الله وقوته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عن همه الإنسان بك يا لغة الضاد تكلم العربي والأعجمي، لأنك تتميزين بالانفراد. الاحتفال تحية كذلك الأحبة التلاميذ الذين حجوا إلى هذه الساحة ليخلدوا ذكرى مؤرخة تبقى طبعا مؤرخة في أذهاننا سنينا طويلة. قلت شكرا للحياة، وإنما شكري لكأس أورثتني العافية. ليلين وكم ثروات تنتفي، ولكانت الألم المخلد عملت ضلاله، وأصبح رؤيا تتمثل على أوجهكم كل صباح حين ألاقيكم في منحدرات الدرج العالي منطلقين كما ينطلق السهم.
خاطئة في الإسلام دين وسطية، لذلك بين القولين. وأيضا يدعم نفسه أنه يعني عائلته، يعني كيف يمكن لشخص كشرطة أن يسرق منه الخبز؟ وكذلك أنا في تلك الفترة فالمسرق يعتبر مجرما. لا تقولين أنه في تلك الفترة حين لا حرب سرقتي فلم أعاقبك. لما؟ لأنني لا أملك بما أطعم نفسي. سيأتي شخص آخر، نتحدث على حقبة الفقر فيها بنسب كثيرة. سيأتي شخص آخر ويسرق. لا أعاقب. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لو فأتت مسارا قد سرقت لقطعت يدها. هي بنت أحشائه ويطبق عليها القانون، يعني أن القانون لا يرحم أحدا لو كان فقير. كان فيه مثال. أوافقك الرأي نعم، ولكن هذا لا يعني أن لا نعاقب شخصا ارتكب جريمة. أعتقد تلوثا فيه ولهذا العلم. إذا ما الذي أنتجته لنا هذه العصرية وأنها تدمرنا في كل يوم يوما عن يوم بسبب درجة حرارة الأرض بدرجة حرارة؟ إذا ما الذي جاءت به هذه العصرية من الدمار والأنذار؟ كل واحد مشتغل بهاتفه في غرفته، الأب في غرفة والأم في جهة والأولاد في جهة يلعبون بلوحتهم الإلكترونية. إذا هنا لا تعد تلك القصة المجتمعة التي تجتمع على نائب الطعام بينهما يعني تلك العصرية. لما نصل إلى هذه المرحلة هم ليس نسيان تزوج بديئة، تزوج وقالت ذات يوم بأن الحب هاني، فما بال الدعاوى كحبات الرمال. كلام العشق دوما وراقصني هواها على ليالي. بكيت على فراق تولد من وصالي، فصار الجسم مني ضعيفا بالمزال. بكيت على فراق تولد من وصالي، فصار الجسم مني ضعيفا